اليوم العزاز ديالي جيت نشارك معكم واحد شوية د البصاره غادي نطيبوا ان شاء الله باذن الله الغدا. وقبل ما نصوبوا البصاره ديالنا العزاز ديالي، كنقول لكم واحد السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ الصحة مزيان؟ عواشركم مبروكه، رمضان مبارك سعيد، يدخلوا علينا وعليكم الصحة والسلامة ان شاء الله وطول العمر. اش غنقول لكم العزاز ديالي، سمحوا لي بزاف الا غبرت عليكم، ولكن راه ماشي انا اللي غبرت، ماشي خاطري، راه الظروف هي اللي كتغبر بنادم، وقلة الشيء العزاز ديالي راه هي اللي كتغبر، وكما كنقولوا قلة الشيء كترشي. والله العظيم راه اش غنقول لكم، الظروف ديالنا لا اله الا الله محمد رسول الله، وراه الظروف هي اللي غبرتني، وقلة الشيء كما كنقولوا العزاز راه ما غيحس بيا غير الله سبحانه وتعالى، واللي بحالي راه غيحس بيا العزاز. وتنتوما العزاز المشاهدين ديالي المتبعين، تنتوما راكم غتحسوا. وهذا الشيء اللي كاين راه قلة الشيء كترشي مع هاد الغلا، الله يحضر السلامه، وهاد الغلا وهاد الشيء اللي هاد الازمة اللي راه فيها الناس اللي بحالي. اخوتي العزاز، الناس اللي بحالي راه هما اللي غيحسوا العزاز. واللهم لك الحمد، ما جالسينش بالجوع، واكلين طرف الخبز اللي قسم الله واكلين العزاز ديالي. ولكن راه شي حوايج صراحة الله ما لا اله الا الله محمد رسول الله، شي حوايج راه حنا المساكن ما كنلحقوهمش بالعربية تاع شي حاجة، شي حوايج اخوتي راه حنا ما لاحقينهمش. طرف الخبز واكلين اللهم لك الحمد، ولكن شي حوايج ما واصلينهمش، واللهم لك الحمد والحمد لله. وموضوعي ماشي هو هذا العزاز ديالي اللي غنتكلم فيه، موضوعي هي جيت نشارك معكم حياتي اليوميه، داكشي اللي قسم الله غنشاركو مع خوتي العزاز. الا كما قلت لكم العزاز ديالي غنشارك معكم بصاره هي هذه ديالي، غنشاركها معكم الطريقة ديالي. الفول هو هذا ديال الفول، انا اللي غسلته شوية شللته، المهم ما فيه والو، راه ما فيه والو، ولكن كما كنقولوا حللته شللته، كنديروه هنا في الطنجره ديالي العزاز. المهم هاد البصاره هذه العزاز ديالي غنشاركها معكم الطريقة ديالي اللي كنطيبها وكتجي ما شاء الله. واخا هاد الفول هذا العزاز ديالي راه ما كيطيبش، وغادي ندير مع المستحيل اللي غادي يطيب، لا انما انا راه ما كنديرش البصاره، حنا ما كنكملولهاش طيابها في ال Moulinex، كنطحنوها، راه كنطيبوها طبيعية. البصاره حنا ما كانتش طايبه لحقه وطريقه راه ما كنكنيهاش بصاره، كتجي فيها العزاز ديالي كليتها، كتجي فيها هذيك المذاق ديال الفول هكا خضار ولا الجلبانه ولا، كنطيبوا البصاره حنا على خاطرها. ولكن هذا الفول راه ما طيبش كما قلت لكم، ولكن غندير مع المستحيل غادي يطيب. عندي في هذه الوصفة ديال البصاره كما قلت لكم شلت البصاره ودرتها في كوكوط، غادي ندير اسيدي منها ودريسات ديال الثومه. مالك راه كتشوف هي ما كتبغيش الثومه، كدير الثومه بزاف. انا المهم الثومه كتعجبني في البصاره. المهم هادشي هذا وراه قليل، عندي دريسات ديال الثومه هنايا، وغادي ندير شوية ديال الزيت، غير الزيت الرومية حتى البلدية العزاز راه والله ما غنديرها في هاد البصاره، ما عندناش، غندير الزيت الرومية واللي قسم الله وغادي تجي زوينة باذن الله ان شاء الله. عقلوا معايا، درت البصاره والثومه فصيصات ديال الثومه هكاك صحاح غادي يطيبوا، ما كررتهم ما حكيتهم ما والو. وغادي ندير زويته غير حساب باش الكوكوط ما تفيضش ان شاء الله بلاتي، وغنزيدها شوية، وغادي ندير الماء وغادي نسد عليها، ما غندير لا سودانيه لا كمون لا ملحة. حتى الملحة كنصحكم ما ديروهاش في الاول في البصاره، راه كتكنزز البصاره، واخا الفول اصلا راه ما كيطيبش والزيت تكمل له الباقي. عقلوا، درت البصاره والثومه وشوية الزيت على حساب الكوكوط باش ما تفيضش، راني كنقول الهضرة وكنولي نعاودها كنركز. المهم غندير شوية ديال الماء القياس ديالي اللي غادي طيب فيه، وهادشي اللي كاين العزاز. وغادي نسد الكوكوط ديالي بالبصاره، وهانتوما معايا العزاز ما تمشيو فين ديالي. راني غفلت عن البصاره ديالي وراها ما حشمتنيش، راه حشمت منكم المشاهدين، راه دغيا طابت والله العظيم لا فاجأتني، ما داتش الوقت بزاف والله العظيم، ما موالفه ما كطيبش. ودابا ما عرفت كي والله الا حشمت منكم المشاهدين وحشمت مني. ودابا نجيو نشوفوا البصاره ديالي، راني حليت عليها لقيتها طابت، وانما ماشي شي طياب، ولكن المهم طابت الحمد لله، ماشي مشكل. المهم هي طيب على خاطرها البصاره كما قلت لكم العزاز، ما طابتش على خاطرها راه ماشي بصاره. يا قلبي ما نسينا. ايوا انتم كتشوفوا العزاز بصاره ديال خوكم رضوان، هي هذه البصاره، هي هذه مازال ان شاء الله غتكمل طيابها. كما قلت لكم راني درت لها غير الملحة والزيت والثومه، ودابا عاد غندير لها عندي هنا شوية د الكمون وشوية د الملحة شوية ديال السودانية غنديرها فيها العزاز، وغادي هذا وغادي نخليها تزيد تكمل طيابها، ومنها غادي تشحر مزيان العزاز. دابا العزاز ديالي كيف ما شفتوا البصاره ديالي هي طابت، واللحظة الحاسمة ديال البصاره نشوفوا كي جات هي هذه. والله العزاز بعدا سمحوا لي بواحد النقطة، راني قلت لكم دابا عادة قلت لكم راني درت لها في الاول الثومه والزيت والماء. والملحه سمحوا لي راني غلطت، الملحة ما درتهاش في الاول، راه قلت لكم الملحة ما كنديرهاش انا في البصاره في الاول، عاد درتها من بعد مع السودانية والكمون. وقبل ما غنحطوا البغديوه ديالنا العزاز ديالي، غنقول لكم العزاز ما تنساونيش بديك البصيمه، واللي شاف هذا الفيديو يتابونا، والتعاليق ديالكم الزوينة باش القناة ديالي تزيد شوية. كيف ما كتشوفوا العزاز القناة ديالي راه يعني غادية، اللهم لك الحمد، الحمد لله، فكم ما جا الخير ينفع. يعني اش غنقول لكم، الامنية ديالي العزاز ديالي في هاد القناة، هاد القناة ديالي هي تحقق لها الشروط ديالها وتفاعل القناة. مازال نتوما كتشوفوا دابا راه عام هادي ملي درت هاد القناة، يعني درتها هي كمالك شعبان بحال هكا، شعبان، وشعبان هو هذا دابا راه عام نيشان ومازال ما تفاعلتش، مازال الشروطات ما تحققتش ديالها. والحمد لله العزاز ديالي على كل حال انا كنخدم على القناة ديالي، على المحتوى ديالي، وفوق ما جا الخير ينفع، انا ما غاديش نقنط منها وما غاديش نمل. وهنا هاد اليوتيوب هذا راني ولفت به، وماشي ضروري انسان، ماشي عندي ضروري القناة تطلع وتكبر ونولي نتخلص وكذا، ولانما اخوتي هاد القناة هادي عرفت فيها بزاف د الحوايج، تعلمت فيها بزاف د الحوايج، تعرفت عليها على ناس زوينين من طرف القنوات، شي قنوات، اش غنقول لكم العزاز، اللهم لك الحمد. شي قنوات كنشكرهم بزاف، قنوات صغار داروا مجهودهم معايا، حطوني في المنتدى، بارطاجاوني، ما كتبش الله ما جابش الله. اش غنقول لكم، حتى هما كيترجاو الله اللي ما كيعطيش من القليل ما كيعطيش من الكثير. واللهم لك الحمد اخوتي، كنقول لهم شكرا بزاف. وغادي اش غنقول لكم، وما غاديش نمل وما غاديش نقنط ان شاء الله باذن الله. ربي غيكون ربي كبير، ما عرفتش ربي شنو مخبي عليه، ربما تجي شي قناة كبيرة في طريقي توقف معايا وتدعمني ويكون خير ان شاء الله. ما عرفت شنو جايب لي مع ربي مع هذا، كيقول لي خاطري راه غادي ان شاء الله غيجيب الله التيسير ومع المكاتب الله العزاز. وتنتوما ان شاء الله ما تنساونيش، تبارطاجيو اللي كيشوف هذا الفيديو هادي واللي كيوصل لهاد اللحظة هادي، كنقول له ما تبخلش عليا تبارطاجي هذا الفيديو وتعاون معايا ودير j'aime وتفاعل وتكتب commentaire زوين. وهادشي اللي كاين العزاز ديالي والله العظيم، والحمد لله وربي كبير وما عرفنا الخير فوقاش غيجي. وهادشي اللي كاين العزاز ديالي، ونوليو البصاره ديالي والله العزاز. يعني اش غنقول لكم، اللهم لك الحمد، الحمد ونشكرو. كما قلت لكم العزاز راه عام دابا القناة ما تفاعلتش، يعني الشروطات ما تحققتش، وربي يسهل من عنده والله العزاز، وربي كبير الحمد لله. كنتمنى من الله يجيب الله الفرج على يدكم العزاز ويد الله سبحانه وتعالى، وتجي شي قناة، وربما تجي شي قناة في طريقي تتعاطف معايا وتوقف معايا في هذه اللقطة هذه. وهذا الشيء اللي كان العزاز، وشكرا. ونوليو البصاره ديال بالك قالت لك راه جا الجوع. دابا العزاز ديالي راني غير انا وليداتي، انا ومالك والسي محمد، الوالدة والمدام ما كاينينش، مشاو المهم شي اغراض يقضيوه، ودابا راه ما كاينينش، عينا نستناوهم. دابا غنحطو نتغداو تعطلوا. وهادشي اللي كاين العزاز، وانتم معانا وغنوليو البصاره الغريبة كما قلت لكم العزاز، نفاجئوا ونضحكوا شوية ومولانا ربي. البصاره الغريبة العزاز هو هذا، هي هذه غنحطو ان شاء الله باذن الله نتغداو. ايوا وهانتوما معنا العزاز ديالو، خليك تما. البصاره اللحظة الحاسمة هي هذه البصاره العزاز. والله العزاز الا اش غنقول لكم، الا جات بنينه ماشي راه ضروري زيت البلدية البصاره، راه ضروري ماشي ضروري، يعني كتعطيها واحد اللذة واحد المذاق، ولكنما ماشي ضروري العزاز. راه المهم اللي ضروري هي الانسان يطيبها مزيان وتقول لها الطياب ديالها وعلى حقها وطريقه، راه ماشي ضروري الزيت البلدية. والله العظيم راه هذه الثانية مخطره وانا كنطيبها بلا زيت صراحة الله، وكتجي زوينة. ايوا هادشي اللي كاين العزاز، وكنتمنى من الله الفيديو ديالنا يكون خفيف ظريف على قلبكم العزاز وتحت الحسن الظن ديالكم. وهادشي اللي كاين العزاز، وما تبخلوش علينا كما قلت لكم. واللي قسم الله العزاز بويصيره زويتينات بلديين ديال الدار مشرملين على اليد، واللي قسم الله وغنتغدى انا ووليداتي. وهذا الفيديو هذا راه شنو نقول لكم، كنتمنى كما قلت لكم يكون خفيف ظريف على قلبكم، وما نزيدش نطول عليكم اكثر، راني طولت عليكم بزاف. وان شاء الله الفيديو القادم يلقانا ويلقاكم على خير وبخير، ودخل علينا سيدنا رمضان يجيبوا لنا بالافراح والمسرات والرزق والتيسير يا ربي امين. وهذا النهار الجمعة والله يسهل عليا وعلى الجميع وعليكم كاملين المشاهدين، وتبارك الله عليكم، وان شاء الله فيديو الجاي.